السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم كما لاحظتوا معايا في الفيديو، في العنوان ديال الفيديو كما كنعرفوا ان فصل الخريف قرب على الابواب وفصل الشتاء، وكينكثروا النزلات ديال البرد ويعني والسعال الجاف والسعال يعني الحاد. الاطفال ديالنا الاطفال كيبداو يمرضوا، وضروري ضروري يكون عندنا واحد يعني بزاف ديال الاصناف ديال الدواء نحطهم احتياطيين باش الاطفال ديالنا يعني نلقاو باش ناخذوهم ديك الساعه، يعني قبل ما ناخذوهم للطبيب. كما لاحظتوا معايا هنايا عندي هنا واحد السيرو، سيرو رائع جدا جدا. كما لاحظتوا كما الاغلبيه ديال الامهات كيعرفوه هو توبليكسيل، رائع جدا جدا. واحد السيرو اللي زوين بزاف، زوين السعال الجاف، يعني الكحبه اللي كتكون ناشفه بزاف بزاف. الاطفال بطبيعه الحال هذا كيتخدم من الاطفال اللي عندهم سنتين كما لاحظنا هنايا، enfant de plus de 2 années. هنايا الاطفال ابتداء من سنتين نعطيهم الاطفال ديالنا يعني ملعقه الى ملعقتين في اليوم بطبيعه الحال اذا كان السعال جاف. فهاد الدواء فهاد السيرو هذا فهو يعني في المتناول الجميع، رخيص بزاف، يعني الثمن ديالو ما كيتعداش 15 درهم. هنا كما لاحظنا هنايا ف 15 درهم فاصلة 70، ما كيتعداش 16 درهم. فهو دواء رائع جدا جدا، يعني السعال الجاف. السعال الجاف هنا كما لاحظنا فهما كاتبين هنايا السعال، يعني ديك الكحبه اللي كتكون قويه وكتكون قاصحه على الاطفال ديالنا ما كيقدرش يستحملها، وتيكون داك يعني تحسي بصدرو بحال غيخرج ليه، يعني كتحسي بهذاك الكحبه كتكون قويه بزاف بزاف. فهاد الدواء هذا مفيد جدا جدا ليه، يعني ما فيها باس ناخذ واحد القرعه من الصيدليه، نجيبوها من الصيدليه ونحطوها في المنزل ديالنا. فهو كيبقى لواحد المده طويله، يعني واخا نحلو كيبقى تقريبا المده ديال 6 اشهر، يعني ماشي بزاف. كان يعني كنلوحو ما كيساليش يعني التاريخ ديالو، يعني كيبقى واحد المده طويله. بطبيعه الحال غناخذوه وغنحطوه في المنزل ديالنا الاوقات، يعني اوقات الصعبه الا احتاجيناه. بطبيعه الحال هاد السيرو كيمكن الاطفال من سنتين ياخذوه، والبالغين كذلك، يعني هو الكبار والصغار، ولكن قل من سنتين ما كياخذوش لانه صعيب عليهم. كما قلت لكم فهو هذا كيصلح الكحبه الجافه، السعال الجاف والمتهيج، يعني هذاك الكحبه اللي كتكون قويه بزاف. كما قلت لكم هاد السيرو نعطيوه للاطفال ديالنا، ما نخافوش منه. ناخذوه من الصيدليه ونعطيوه ليهم مره في الصباح مره في الليل، يعني ما نكثروش ليهم بزاف. فقط الوقت اللي كيكون هو عنده داك السعال جاف جدا وديك الكحبه اللي كتكون قويه نعطيوه ليهم. كما قلت لكم معلقه في الصباح معلقه في الليل. بطبيعه الحال ما يمكنش اننا نخليو ولادنا يعانيوا من هاد الكحبه اللي كتكون قويه. كما قلت لكم ان فصل الشتاء على الابواب، يعني غيكون كيكون الامر صعب عليهم بزاف. فقط حبيت انني نشاركه معكم هاد السيرو هذا لانني نفعني بزاف بزاف وزوين الكبار والصغار. شكرا على التتبع ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.